وين رايحة انت؟ واش من صباح الخير؟ صباح الخماج، صباح الوسخ. تقولي واش من خير؟ ها وراجلك وراكي رايحة هكا، وراكي رايحة. عندي anniversaire بوي. شو anniversaire؟ عيد ميلاد تاع صاحبتي. تعرفي تشري الورد وترفدي الورد، ما تعرفيش تنقي وتسقمي. لازم اللي يشري الورد يكون عنده l'anniversaire في مخه تاع النظافة. انت عندك l'anniversaire تاع الوسخ وداخل الراس. وعلى بوي واش درت؟ الدار مقيقيه. كيفاه؟ مش راجلك مقبل يلوح في الماء من الفوق، سي عمر طيش في الساشيات من هي. شوفي الحومه تاعنا، شوفي شوفي هذا كله وسخكم. جاو الناس لاحوا عندي هنا. بالك عمر ونسرين. لا عمر وليدو بعث لي الاولاد يقراو هنايا. هاتي هنا بنتي. اسنا بوي. شوفي هذا نكسر واني نقول لك. والله ما راكي خارجه العيد ميلاد حتى نتنقي مخك وتنقي العمارة. تلقى cadeau هنايا. بوي شوف انا نروح العيد. هيا اطلعي اطلعي اطلعي. واش تحوس؟ نقي كاع، نروح العيد ميلاد ونجي نقي لك كاع. والله ما كي منقيه حاجة غير تطلعي للدار، غير نقي لك المخ تاعك tout de suite. انا cadeau عطيوني. نحي يدك قلت لك. امشي اطلعي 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 اطلعي. طيب والله ما راكي خارجه، انت هي اللي راكي مخمجه الحلقة. هاني نقولها لك. ها يا سيدي. شكون ضربني مرابه؟ والله غندير له دك دك باش تني حتى واحد بناني مرا. هادو كانوا عندها. كانوا عندها. ايه وعلاه ديرني هكا، ديرني مشاكل على الضربة مسكينه. شكون اللي ضرب مراوه؟ تروح عند مرا ديرني عيد ميلاد تقول لي ما تروحش. شوف انا اللي ضربت المراة وانت دير لي دك دك ندير لك بكبك.